اصحابي قال لي انه عم يبيعوا بيت بسعر رخيص، وانه كمان بهذا البيت في كنز، فانا لازم استغل هالشي. لازم بس نحفر. كل هذا البيت للبيع بس ب 10000 دولار، لازم نحن بس نحفر مشان نلاقي الكنز. انا صراحة ما حاحفر، بس البيت اللي ب 10000 دولار ممتاز. الو، بيت من طابقين ب 10000 دولار. آلات الحفر what بينفجر لما البطارية تصير فاضية. okay هيك بحفر. X. انا اديب الكئيب، ما بدي شيء تاني بهالحياة، بس بدي موت. استعجل بحفر قبري. حجر، بقدر اجيب فلوس من الحفر. okay الحياة ما سيئة بعد الان، لازم نحن بس نروح ونشتغل اكثر. لازم نحفر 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 نحفر. والله شكلنا حنطول كثير بهذا، لازم دغري مباشرة اول شغلة نطورها القدرة تبع ال shovel. هذا شو كان اسمه بالعربي؟ انا كثير كثير تعودت Minecraft لدرجة انه انا نسيت اسم هدول الاشياء بالعربي. battery low، خليني اشحن البطارية قبل ما اموت. wow كل هذا التحفير ب 3 دولار. قديش بقدر اشحن البطارية؟ ب 2 دولار. رجعنا ل 1 دولار. نقعد نحفر نحفر اكثر، نحفر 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 اكثر. اهم شيء نحن هلا نجيب فلوس. اوه لقينا فحم. الفحم لازم يكون اغلى من الحجر صح؟ الحجر موجود بكل مكان بس الفحم مو موجود بكل مكان. تادا. okay لازم اشحن بطارية. ما بنقدر انه نحن نزود ال shovel، لازمنا فلوس اكثر. okay احفر اكثر. امسك هي، boom، ال shovel الجديد. اوه هذا اكثر من double. okay اوه لا هيك نحن ممتازين كثير. inventory full؟ شو قصدك inventory full؟ okay لازم نطور ال inventory كمان. اوه لقينا حديد. اوه الحديد الواحد 5 دولار. خلينا نطور ال inventory. انا صراحة حاخذه بس لاسكن هون، ما بدي احفر لتحت، بس بظن كمان الحفر لتحت ما عم يضر حدا لانه هدول فلوسي. بطارية منخفضة. okay يلا استاذ بطارية منخفضة. ليش في ديناميت ب 100 دولار؟ ليش؟ بيع كل شيء. اوه صار عندنا 14 دولار. نطور هي ونطور هي. حلو شايفين؟ بلشت الحفرة تليق علي. في حال نحن ما لقينا كنز بقدر بس ادفن حالي هون. البث ريحته اندومي، رح اعتبر هذا الشيء مجاملة. اوه شو هذا؟ اوه حديد. يا اخي شوفوا المكان هذا قديش رهيب. اللعبة هي كثير صايرة مريحة للاعصاب. فحم. اوه بطارية منخفضة. اوه انا صار معي jetpack. انا حدا هلا حفرت حرفيا بهذا العمق وما لقيت كنز. في حال ما لقيت كنز بقدر احول هذا المكان لمكان تابوت، او بقدر احوله لغرفة gamer. ليش عم اسمع صوت؟ عم اسمع صوت، هذا كان صوت رادار. في كنز. قربت على الكنز انا. اوه طلع لي رادار هيك صغير. okay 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 وينه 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 اللي يا الله وينه؟ يا الله inventory full. ها وهي طورنا هذا ال shovel. اوه okay فرقوا مرة كويس. وينه وينه؟ براحة حفرت كل شيء، ماني شايف الكنز. مكان ضيق، خليني بس خليني اوسعه. والله حاسس حالي عم العب Minecraft. خلينا نطور البطارية ب 30 دولار. في شيء هون؟ اوه فحم، اعطيني فحم فحم. okay هذا بدلنا نحن باي اتجاه لازم نتجه. لك وينه هذا الكنز؟ بدي اياه، بدي الكنز بدي الكنز بدي الكنز. قربنا. اوه اوه 26. لحظة طيب هذا ما له كنز، هذا بس 26 دولار. هل الكنز كان كل هالفترة هي الصداقة؟ رح تنصدم اديب من نهاية اللعبة. نهاية اللعبة انه انا الاقي الكنز صح؟ انا بس بتمنى انه الكنز ما يكون هن الاصحاب اللي نحن صنعناهم بالطريق هنا، لانه انا تخليت عن كل اصحابي، تدينت منهم فلوس، بعدين ما تكلمتهم مرة ثانية عشان ما ارجع الفلوس، واشتريت بيت ب 10000 دولار وقاعد عم احفر عشان ان انا الاقي كنز، رجع لاصحابي الفلوس اللي انا استلفتها منهم، اللي انا ابدا ما سرقتها من محافظهم. نحن لازم نساوي شغلة، بدي انا بيوم من الايام اعطي واحد من انا اصحابي زر بكهربني، كل مرة احكي كلمة انجليزي اتكهرب، كل مرة هيك اقعد اتكهرب يعني. يا اخي قد ما جلست مع الاجانب ما بقدر افهم مخهم، شلون ما عندك شطافة بالبيت؟ okay هلا بقدر اجيب ال shovel الجديد اجربه. اوه حفر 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 حفر. هلا ما كان يجينا شيء معدن جديد يا اخي، بس حديد حديد فحم حديد فحم حديد فحم. حلو بلشنا نطلع ارباح. هلا قديش نحن معانا؟ 98. هلا بنقعد بنطور لنا ال inventory. صراحة ال inventory اول شيء بدي اطوره، كثير موجع لي راسي. شايفين؟ طور لي ال inventory لو سمحت، وشحن لي ب 3 دولار. لحظة، هل هذا فراغ؟ اوه في فراغ هون. هل نحن وصلنا لغرفة الكنز؟ okay inventory full. شو هذا؟ هذا بس هيك يعني؟ تحذير، انت ما حفظت اللعبة من فوق 30 دقيقة. بقدر احفظها؟ okay شكرا على التحذير. اوه حديد، نحاس. okay انا بظن هلا لازم بلش اجيب مصابيح صح؟ بلش الدنيا تصير عتمة. غريبة منين اجوا كل هالفتحات؟ شو هذا المكان؟ اللمبة ب 25. معي 20. okay بدي لمبة لو سمحت. شكرا شكرا كثير على اللمبة. okay. اوه هذا النحاس. اوه في عنا رادار جديد. بشوفك بعدين عمي. في عندي هلا انا نحاس وحديد لازم اجيبه. الوحدة ب20. okay حلو، لسه ما ضيعت الطريق يا جماعة. نعمل هيك، نجيب هيك. اوه فضة. هل بقدر انه انا لا كسرته؟ اكتشفنا انه المصابيح تتكسر. نحن هلا لقينا طريقة جديدة لنلاقي الموارد، بس نعمل هيك، بس نعمل هيك بخط مستقيم. okay صار عندنا شغل جديد. اوه شوفوا دحين بلشنا بهي النقطة اللي هون، هي اللي ما بتعتبر شيء. okay خلينا نكبر المكان هون شوي. صح هذا المكان ما فيه اي معادن، بس هلا اهم شيء يعني نحن نقدر نطلع منه، ما بدي اعلق هون. اوه شوفوا عم اقدر اخذ chunk chunk هيك down. هل نحن وصلنا للكنز؟ لا هاي بس حجرة كبيرة عم تقلي لتحت. يلا نازل نازل لتحت. شو هالحجرة يا اخي؟ يا الله خذ لك حجر كمان تحتي. يا الله. اوه شو هذا؟ اوه فضة فضة. هذا المكان محفور. انا بدي اعرف شو الشيء اللي عم يعمل كل هالحفر يا اخي. بالعادة الارض ما لازم يكون فيها كل هالحفر. اوه ذهب. اوهوي قدرنا احنا نلاقي ذهب. نقدر نطور ال inventory. حجم البطارية ممتاز معي، بظن انا بدي inventory مشان انا اجمع اشياء اكثر. هلا هذا عم يقول لي لتحت. يلا يلا عم انزل عم انزل عم انزل لتحت. شوف شو هالكنز. هل هذا اخيرا الكنز؟ عم اقرب عم اقرب عم اقرب عم اقرب عليه. اوه ليكو هذا هو؟ شو هذا؟ بسم الله. بس حجر؟ لا لازم يكون في شيء زيادة. بعد لي بعد لي يلا يلا بعد لي. وينه؟ ها؟ عم يقولوا لي في سهم. صراحة ماني حاسس ابدا انه انا مطمن. شو هذا المكان؟ جاوبوني. على اساس انه okay okay في صندوق هنيك. تمام. بسم الله عليكم. انت اذا كنت قاعد عم تحفر ولقيت في هيك صندوق بس هيك قاعد عم يستناك يطالع فيك، هل انت رح تروح تفتحه بنفسك؟ هذا اكثر فخ واضح بالحياة. حطوا ببالكم انا حاسس انه هذا فخ. شي هون ما في شي هون. اوه 3 داينامايت، 4 لمبات، و74 فلوس. okay خليني احط لمبة هون حتى اعرف انه انا اجيت. انا بتذكر كان في وحدة من الحجارة ما عم نقدر نكسرها. لازمني على فكرة بس شوية موارد بس مشان انه انا اجيب ال shovel اللي بعده. اول ما اخذ ال shovel اللي بعده بس بنزل بشكل مباشر لتحت، بس هيك، لانه انا بقدر، لانه ما في حدا بيقدر يوقفني عن انه انا انزل لتحت. حياتي كلها متمحورة على انه انا انزل لتحت. ها هل يا ترى ار اوه اوه هل أوه. والله شالها. okay الديناميت بيشيل الحجر الكبير. في حفرة في حفرة في حفرة في حفرة في حفرة. بطارية منخفضة. شو قصدك بطارية منخفضة؟ بطارية ممتازة، بطارية ممتازة. انت بس بني ادم حقود. طور لل drill. صار معي drill. wow من اول. طيب اوه ما عم تصرف كمان كثير بطارية. اوه في هذا كنز عم يقودني لتحت. البطارية 300، ال jetpack 300. انا ليش عندي health بهاللعبة؟ ننزل لتحت ننزل لتحت تحت ننزل لتحت ننزل لتحت تحت. كانه صار في تصحر موارد، ما عاد شفت لا ذهب لا فضة لا نحاس لا حديد. اوه أوه. حلو لقينا مثل اخدود بسيط. حرفيا حانسى طريقة طلعة انا. شو هذا؟ okay خطة جديدة، رح نضل ننزل هيك لابد. الهدف منها هي الحفرة حرفيا بس تختصر علينا طريق الزجزاج اللي نحن عم نعمله. حلو وصلنا لوحدة من الفتحات اللي نحن عاملينها. صدقوني صدقوني يا جماعة هذا استثمار بالوقت للمستقبل مشان نحن نسهل على حالنا. صدقوني انا ما عم ساوي هذا الشيء بس لانه انا بحب التحفير ونفسي انه استخدم الحفارة. صدقوني يا جماعة صدقوني. okay هو نوعا ما الحفرة شوي مايلة بس بتحصل احسن العائلات يعني. ايوه ايوه ممتاز. ضوء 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 ضوء. يعني هلا على الاخير انا اجيت اتكسرت رجلي. عم ظن لازمني ذهب يعني. هلا هيك كويس بس لازم حفر هيك شوي. اوه ايه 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 شايفين اول ما حفرت هيك شوي بعيد بلش يجيني الرزق. الله اكبر الله اكبر. شوفوا شوفوا الاناقة، شوفوا الجمال. اوه ذهب، اعطيني ذهب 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 please ذهب. معي حمى الذهب، اذا ما باكل ذهب بصير ذهب ولم يعد. انا شكلي حبند حالي انا من ال stream. اخ حجرة تانية لازم انه هي تتدمر. اوه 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 please لا تنفجري يا بطارية، please لا تنفجري يا بطارية، please لا تنفجري يا بطارية. اللعبة هي لعبة relaxing. هلا هي بدها داينامايت. لا تا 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 داينامايت. يا الله خذ لك وحدة تانية تحتها. تا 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 dynamite boom. okay هذا بده ايانا تحت. اوه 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 لقينا chest جديد، لقينا chest جديد وذهب. حلو 4 داينامايت، 2 لمبات و530 ذهب. بقدر اطور ال inventory صراحة. inventory inventory خليها اول شيء ال inventory. okay بظن انا اكثر طريقة ممتازة انك تلاقي موارد انك انت تاخذ حفرة وتعمل هيك فيها. okay ما لقينا شيء، انا عم اتوتر. okay هي كانت بتنفع اكثر لما نحن كنا فوق، هلا ما بعرف ليش هيك ما عم تنفع. انا عم اسمع صوت فيران باذني، نفسي امسك الفار وادعس ودعس. اعطوني والله ممتاز. اوه ذهب، شكرا على الذهب. والله البطارية تبعي عم تحتضر. زماسورة is مكسورة استاذي. اوه اوه شو هذا المكان؟ اوه اوه okay هذا المكان فيه كمان شوية ذهب، حاخذهم هلا. انا بقدر ان انا اطور البطارية بس مو هلا، استنوا استنوا بس لاخذ هذاك ال shovel اللي ب 1500. اوه لما اخذ ال shovel اللي ب 1500 اوه خطتي كلها حتنفع. انا السبب ليش عم اعمل هيك مشان ارمي داينامايت على هذا، انا مرة بزعجني. لا يا الله، لا يا اخي، حفرت لك حفرة تقعد فيها. والله تدمجنا مرة. okay اتمنى ما اموت، اتمنى ما اموت. شو كنت متوقع؟ انا وقفت عند الداينامايت، احا كل حجاري راحت. oh man. okay على القليلة راحت الحجرة المزعجة هذيك. اوه في كنز قريب. okay بس اي اتجاه بدنا اياه؟ من هذا الاتجاه. اوه 155 فلوس. خلينا نحن نشحن البطارية، نهيل. okay اشترينا اقوى drill باللعبة، خلينا نشوف كيف قوتها. اوه اوه قلت لكم نحن حنستفيد كثير. wow مين ملك التحفير هلا؟ ها مين ملك التحفير هلا؟ ها اعطيني كل شيء. بعدي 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 يا اخي، انا عم تقاتل مع التراب، باقي لي بس شوي حتى انا اقدر اطور البطارية. اوه مادة جديدة اسمها بلاتونيوم، بيع. هلا صرنا بنقدر نطور البطارية يا جماعة، نشحنها بعدين نطورها. ما بقدر اشتري ديناميت، بس هلا المفروض البطارية تعيش معنا اكثر بكثير. على الاطراف في اي شيء؟ silver، اعطيني اعطيني اي شيء، اي شيء بقدر انه انا اشتري فيه ديناميت please. okay نرجع نطلع نشتري ديناميت. اشحن لي كل شيء، هين لي، اعطيني 2 ديناميت. واحد كتب لي اعطيني 5 دولار، انت كانك فهمان الستريمات غلط اخوي. ما بعرف ليش البلاتينيوم شكله حرفيا كانه حجر عادي. شفتوا؟ ما له مميز ولا باي شكل. ذهب بلاتينيوم، ذهب بلاتينيوم، ذهب بلاتينيوم. يا الله ذا هي كانت سبب موتي. أوه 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 أوه. boom. هل انا استفدت اي شيء؟ حرفيا لا. هل انا مرتاح نفسيا بعد ما سويت هالشيء؟ حرفيا ايوه. بس حلو انه كفتنا البطارية. 900. اوف. ال jetpack نطورها؟ نطورها رحلة واحدة اعطتني 900. نرميها هي هون. يلا بام. ذهب. حلو هلا ذهب وبلوتونيوم. الله يخلينا البلوتونيوم. مو كان هذاك تبع فتيات القوة اسمه بروفيسور بلوتونيوم؟ اوه. Bingo baby، bingo. Diamond، لقينا diamond. نحن وصلنا لمكان بيحطوا فيه diamond. بلاتينيوم. انا ليش عم اقول له بلوتونيوم؟ هو بلاتينيوم. نشوف هلا كم كمية الفلوس اللي حيعطونا اياها. هي اول مرة انا بجيب. لا لا والله حجاري كلها راحت يا اخي، استغفر الله العظيم. انا كان معي يا اخي 200 حجر و200 شغله بدي بيعها يا اخي. نص سنتي وقعت كمان انت وبلا دلعك. ستيف بيوقع من 22 بلوكه. كان معي يا اخي خير الله diamond، وحفرت ووصلت وعملت وجبت وقمت وحطيت. ها هي diamond وحده. شوفوا هي انا طالع هيك لفوق، اضغط tab بيوقف، بيوقف ما بيكمل. وطورنا كل شيء على الاخير. كان لازم اشتري ديناميت، كان لازم اشتري ديناميت تبا. يا الله اذا بتعامل مع هالحجره مرة ثانية بحياتي كلها. شايفين على فكرة هلا الفلوس ما لها داعي صح؟ تخيلوا هلا كمية ال TNT اللي حجيبها. رح ضل بس هيك اقعد رمي بشكل عشوائي. 8000 50 حبة ديناميت، 51 ضوء. ده خليني احط ضوء هون. 50 ضوء. اوه اوه okay انا أوه. تفضلي هي ديناميت. بسم الله شو هذا المكان؟ ها؟ شات انا بظن لقيت الشيء اللي كان عم يعمل كل هالحفر. بسم الله. Please لا تقلي انه شافني، please لا تقلي انه شافني. اوه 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 اوه. Okay okay مهما كان هذا الشيء هو 100% ما بده ياني يكون تحت. Okay اوه لا هذا الخلد. اوه اوه، please لا تقلي انه شافني، please لا تقلي انه شافني، please لا تقلي انه شافني. راح لجوا. okay انا حستنى لحتى يجي لهون. oh my God، oh my God. Wow، انا ليش عم خاف من هاللعبة يا اخي؟ خفت منها كانه حياتي انا حرفيا مهددة. Okay هلا هو هون بيروح. Okay هل هو حيجي لعندي؟ ما حيجي لعندي صح؟ Okay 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 okay. ما بقدر استخدم ال jetpack، ما بقدر استخدم ال jetpack. Please please please، انا كيف بدي اطلع من هون؟ انا كيف بدي اطلع من هون؟ شباب ال One Piece حقيقي. ال One Piece حقيقي. لنشوف شو هو الكنز. أوه. ها؟ شو وينه؟ وين وين ال One Piece؟ اه هو وراي صح؟ اه اسمعوا والله اسف رح اعطيكم قد ما بدكم انتوا. نفسه هذا ابو جزمه. هي سجلني انا كخط، انا واحد من هالارقام بس بالنسبه لك، انا بس واحد من هالارقام بالنسبه لك. تبا. Wow، الكلب بيشتغل معاهم، هو هدفه انه يطعميهم. انا يا جماعه ما زلت عم سوي stream ات يوميه، فتعالوا اشتركوا بالقناه وشرفوني على قسم البثوث المباشره بالقناه.